فهمتوني ولا لا؟ سي بور سا ما درت والو، ما درت والو. دونك راني في طنجة، في طنجة ما شاء الله، يعني بلاد ما شاء الله. سي مانيفيك، سي مانيفيك. فوالا شمال افريقيا، فوالا بلاد مسلمة، بلاد امازيغية، بلاد عربية، يعني كاع رانا خوت. عندنا مشاكل الفوق، ولكن كي تشوفوا جغرافيا تقول رانا في البلاد، تقول رانا في علجي ولا في تيشي ولا في عنابة ولا في منصورة. فوالا. دونك علاش راني هنايا في طنجة؟ ان شاء الله نكون في تطوان. تطوان على بالكم في هذه المدينه اللي قتلوا سي عبان رمضان، على بالكم بلي هو جزائري امازيغي، وعلى بالكم شكون اللي قتلو، ماشي فرنسا اللي قتلته. نحكوا عليها العشيه ان شاء الله. ويديروا هنا وعدة ندوة على الامازيغيين في شمال افريقيا. وعلى هذا الشيء جيت انا، خلصت البي تاعي، خلصت اللوتيل تاعي، وعلى تعرفوا العقليه كي دايره تاعي هكاك، ما تزيدوش تقولوا بلي المخزن راه يخلص فيه ولا راه يمول فيه. ومن بعد نهضروا على القضيه تاع الدار تاع الرئيس في اوجده. على بالكم باللي ملي رحت ليها من بعد الحمد لله هدوها وقلعوا هذاك الزوبيه حاشاكم. ورانا نستناو في الجواب تاع عائله بوتفليقه باه نقلبوها متحف ان شاء الله لكتبها ربي. Voilà, donc comme vous voyez, c'est magnifique Tanger. Vous savez que Tanger, c'est 1 million de voitures. مليون سيارة في طنجة يبيعوها الخارج، ماشي كيما 25 ألف سيارة اللي خدموها في وهران. دونك فوالا، على بالكم اللي خدموه هنايا ما شاء الله كل شيء خضر هنايا، كل شيء خضر، يعني قهوة ما شاء الله ما شاء الله. دونك سي واحد البور هو الكبير كاع في افريقيا، راه هنا في طنجة، واحد لازون يسموها طنجة ميد. ومن بعد نحكوا عليها كي نكون في الوسط مدينة. دونك طنجة وتطوان جايه ابوبخي 45 دقيقة على طنجة. وكما قلت لكم جيت هنايا سبيسيالمون باه نهضر على سي عبان رمضان. على بالكم بلي هو اللي كان المهندس تاع ثورة جزائرية. وعلى بالكم في هذه البلاد ما يبغوش رجال اللي قتلوهم، على بالكم السراقين يخروهم، بصح رجال اللي قتلوهم. دونك نهضروا عليه باسكو اليوم سبيسيال يناير، ولازم نفكروا يعني الامازيغيين اللي جابوا الخير لبلادنا. فوالا سي ان ميساج تري كور. وانكور اون فوا سي غاس ميغاس كاع الجزائريين، والحمد لله راكم بخير، ووجدوا روحكم للانتخابات ان شاء الله. والسلام عليكم. السلام عليكم الزول الفلاوان. فوالا شوفوا واش مكتوب هنايا، اويل ليبيا. بورانستون ما رانا لا في طرابلس لا والو، رانا في الشمال افريقيا، رانا في المغرب مدينة طنجة. راكم تشوفوا بلي الشركة تاع ليبيا راهي هنايا نورمال، حاجة عادية. يعني الاقتصاد في الشمال افريقيا يقدر يدار من موريتانيا، المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، ما عندها حتى مشكل. راكم تشوفوا الشركة الليبية في المغرب نورمال، حاجة عادية. لا بغينا نشوفوا هنا سوناتراك هنا في طنجة في المغرب، بصح ما كاين سوناتراك ولا نفطال، كاين اويل ليبيا برك. شفتوا ولا لا؟ الاقتصاد لازم نديروه في الشمال افريقيا ان شاء الله. على بالكم نحكيكم دوكا على طنجة شوية. طنجة فيها، راكم تشوفوا بعينيكم، فيها السياح. هنا رانا في هذه المنطقة هذه فيها السياحة، فيها مارينا شابة هنايا. دونك سي اون مانيفيك مارينا ايسي à Tanger. Voilà, c'est magnifique. Et surtout دونك حنا في طنجة واش كاين البور هو الاول في افريقيا، ومكلاسي 45 في العالم.
يسموه طنجة ميديتراني، البحر المتوسط. حنا ما كان لا بترول لا غاز والو، كاين الفوسفات هذه صح، بصح هنايا خدموا، وكاين 800 شركه هنايا في هذه المنطقه هذه. دونك هي 800 انتربريز، ولو شيفر دافير 6 ملاير ونص دولار. راكم تسمعوا؟ 6 ملاير ونص دولار، 6 مليار et demi دو دولار. يعني سي ابو بخي، راكم تشوفوا باغ البلاد راهي تربح مع الغاز والبترول 40 مليار دولار. هنايا في طنجة برك مدينه صغيره بورتون، ماشي كيما دار البيضاء كازابلانكا ولا رباط. هذه اسمها طنجة، يعني اون فو دير سي لا 5e فيل دو ماروك ابو بري. بروميير بور دافريك. راكم تسمعوا؟ نورمالمون في الجي، نورمالمون الجي ما شاء الله، نورمالمون البور الاول في افريقيا هو الجزائر عاصمه، بصح لا راكم تشوفوا بعينيكم سي طنجة. طنجة يخدموا يتخرجوا، عندهم بزاف لي ديفو المغاربه، بصح هما عندهم اون كاليتي ترافاي، يخدموا ونقاوه ونظافه كي دايره ما شاء الله. شوفوا بعينيكم، راكم تشوفوا هذه لا مارينا هذه تاع طنجة. فوالا مانيفيك مارينا بروبر مودرن. راكم تشوفوا طنجة مارينا بي. فوالا باش نكبر لكم شويه، هوب فوالا طنجة مارينا بي. Voilà, c'est vraiment magnifique. Voilà, c'est tout propre. Voilà, comme تشوفوا بعينيكم. ما راناش بالماريكان ولا تقولوا هذا راه يشكل علينا، راه يورينا ماريكان ولا سنغافور ولا ماليزيا. رانا عند جواريدنا، ماشي بعاد، ماشي بعاد على بالكم. قبضوا الطياره وتجوا لي هنا، ماشي بعيد. الجي كازا اون بلو شكل عندهم تي جي في. بون عندنا تران شباب يسموه الستوب، اوكي، هذاك تران شباب، بصح هما هذوك عندهم تي جي في بين كازابلانكا وطنجة، ومن بعد بغاو يديروا فاني، يخدموا فاني من كازا حتى لمراكش. راكم تشوفوا بعينيكم. فوالا سا ترافاي. فوالا شوفوا بعينيكم، سي تو بروبر تو مانيفيك. فوالا on n'est pas aux États-Unis. رانا لا في ميامي، لا في سان فرانسيسكو، لا في لوس أنجلوس. رانا بلاد مسلمة أمازيغية عربية كما بغيتو. فوالا طنجة. وراكم تشوفوا كما قلت لكم، نزيد نعاود لكم، شركة ليبيا اويل، ليبيا يعني بترول تاع ليبيا راهي هنايا نورمال، وعندها لي ستاسيون هنايا عادي. حنا رانا باغيين، كنا باغيين نشوفوا نفطال ولا سوناتراك هنايا في المغرب، حاجه نورمال عاديه ما فيها والو. وراكم تشوفوا لي باطو كروازيير فاني. فوالا فو فوايي. فوالا شوفوا بعينيكم، وشوفوا نقاوه سورتو، نقاوه. راكم على بالكم بلي كاعت ما كاش فيه، يا با ان بابيي باغ تير. Ça fait plaisir. ها شوفوا بعينيكم. بورتون عندنا البحر المتوسط كيف لا مير ميديتراني كيف. فوالا شوفوا بعينيكم. فوالا اي سي مانيفيك. فوالا على بالكم واحد كيعكر لازم يشوف بعينه برك ويدير مقارنه، يدير لا كومباريزون. شوفوا بعينيكم. فوالا شوفوا بعينيكم، سي مانيفيك. دي سوبر ريستورون، دي سوبر كافي، فريمون كل خير تاع سيدي ربي. Voilà, la sécurité bien sûr, normal, عادية. Voilà. Ça fait plaisir. Donc le premier port d'Afrique, port الأول في إفريقيا راه هنا في طنجة، وعندهم تي جي في وشركة تيجو ومليون سيارة داروها. راكم تسمعوا ولا لا؟ 1 مليون دو فواتور يبيعوها الخارج، مليون. تعرفوا مليون؟ ماشي 100,000، ماشي 200,000، مليون. 1 مليون. راكم تشوفوا قهوة. السلام عليكم اختي. لاباس؟ الحمد لله الله يهنيك. فوالا سا ترافاي قهوه. وفي وهران كيما قلت لكم الصباح 25,000 برك. فوالا ديروا لا كومباريزون. راكم تشوفوا لي كاس اوتوماتيك، لو باركينغ. فوالا نورمال. شوفوا القهوه كي دايره، شوف. فوالا كلشي بيان، سا في بليزير. فوالا لازم كاع الشمال افريقيا ديروا له كيف. ها شوفوا، سي با بو سا. On n'est pas aux États-Unis, on n'est pas en Europe, رانا في افريقيا هنايا. On est en Afrique. Voilà, ça fait plaisir. Voilà, شوفوا بعينيكم.
فوالا يزيدوا يخدموا راكم تشوفوا يا دوت ماغازان كي فون اوفغيغ. فوالا نقدروا نديروا كيف كيف البلاد وراه البروبليم راكم تشوفوا مع الدراري هنا يلعبوا ماشي عارف راكم تشوفوا فيهم. فوالا الوالدين في ريستورون وعندهم ان اسباس بور لي زونفون. فوالا رونديفو دي فواياجور غورمون. فوالا كيدز كلوب كيدز يعني دراري. حاجه نورمال. يا الشعب الجزائري واحد يقدر يطيح بواحد بصح كي يشوف بعينو ويدير مقارنه هنا يشوف لا ديفيرونس. الوغ ماشي نقول لكم بلي المغرب الجنه بو على بالكم كان مشاكل كبار شفتوا واش صرا في الحسيمه مع سي زرسافي ودخلوا الحبس 20 سنه في الحبس. يعني حاجه خاطره سافا بكري في وقت الحسن الثاني مع داروا واحد الحبس تاع السياسيين دي بريزوني بوليتيك تاع زمامرت. فهذه الناس كانوا فهم 18 سنه و20 سنه. يعني عندهم لي ديفو هذه ما نقول لكم هذه بيان سور فيها لي ديفو بزاف ولكن يخدموا فهمتوني ولا لا. سي دي ترافايور فهمتوني يخدموا. هاكم تشوفوا لا مارينا شوفوا بعينكم. سي تري جولي سي تري جولي. فوالا رانا باغيين بلي وهران ولا عنابه ولا نعامه ولا تمراسات ولا غادي يكونوا كيف كيف. فوالا تري جولي تري بروبر. راكم تشوفوا لي باريير دو سيكوريتي كلشي توت اي بروبر. فوالا شوفوا بعينيكم. ياه ما راناش بعاد اوني توت اكوتي. شوفوا بعينيكم لي باريير دو سيكوريتي القهوه لا سيكوريتي الحشيش بارتو على بالكم. شوفوا القهوه شوفوا كيخدموا. شوفوا لي الزب شوفوا فوالا نستعرض بك. فوالا صافي بليزير. لو باركينغ يقول لك البلاصه شحال فيها بقات 217. راكم تشوفوا بعينيكم باركينغ 217 بلاص. شفتوا ينقي كلشي بيان كوم يفو. رانا باغيين بلي في البلاد فاني تكون قهوه. فوالا شوفوا بعينيكم. فوالا لا سيكوريتي هنايا نورمال. السلام عليكم خويا. فوالا ولي باطو هنايا راكم تشوفوا بعينيكم. فوالا صافي بليزير. علاه ما نديروش كيف كيف البلاد؟ علاه لماذا ما نديروش كيف كيف؟ البترول الغاز الفلاحه الفوسفات عندنا كل خير تاع سيدي ربي. علاه ما نديروش كيف كيف؟ يلو البروبليم. شفتوا الشعب الجزائري لا بروشين فوا كي تعكروا المغرب لازم تشوفوا بالدليل. شوفوا بعينيكم واش كاين. وي خاطرات المغرب ديكتاتوريه تاع صح كيما قلت لكم زرسافي دخلوا الحبس سون بيتي 20 تاع زمامات بكري. ولكن اليوم كي تشوفوا بعينيكم بلا ما ديروا لنا ايديولوجيا ولا شوفوا بعينيكم هم يخدموا سي دي ترافايور. فويو با سي دي ترافايور. فوالا ويخلوا الناس يديروا استثمار نورمال عادي. راكم تشوفوا بورتون هنا ما كاش بزاف لي توريست في طنجه. هنايا ما كاش بزاف حاجه قليله بارابور اكادير ولا مراكش. دونك راكم تشوفوا هادو كاع مغاربه هادو نورمال عادي عائلات لي جون نورمال ما كان لا دبزه لا حس لا والو. فوالا شوفوا القهوه كي دايره. فوالا لي ريستورون سوبرب صافي بليزير. فوالا هذا هو الميساج تاعي تاع اليوم. شويه نديروا اليد في اليد. ديروا اليد في اليد. ليه لازم نديروا اليد في اليد. توانسه مغاربه جزائريين موريتانيين ليبيين ديروا اليد في اليد يفوك نسقموا كل واحد. باغ اكزومبل حنا باغ اكزومبل عندنا تجربه باغ اكزومبل في البترول نعاونوا المغاربه توانسه الموريتانيين. هما باغ اكزومبل هنا في المغرب عندهم تجربه باغ اكزومبل في السياحه في الفلاحه فليعاونونا. باغ اكزومبل توانسه يعرفوا باغ اكزومبل في لا فينانس التكنولوجيا فاني يعاونونا. هي رايحه دوكا حبه حبه. شكون اللي ما عندوش الديفو؟ حنا ما عندناش الديفو. المغاربه ما عندهمش الديفو. توانسه ما عندهمش الديفو. الليبيين ما عندهمش الديفو. موريتانيين ما عندهمش الديفو. بصح لو كان نشوفوا الديفو تاعنا ما نديروا فيها والو. على بالكم نبقاو كل واحد وحده. شوفوا اوروبا 27 دوله ولات قوه عظيمه في العالم. لازم حنا ثاني كيف كيف رانا 5 نتفاهموا في شمال افريقيا ونديروا حاجه مليحه. نحلوا الحدود. المشكل تاع المخدرات فاني نهضروا عليه باسكو مستحيل ما نخلوا الشبيبه تاعنا. السلام عليكم خويا. Je vous reconnais, vous êtes algérien et comment dirais-je, j'approuve
toute votre démarche intellectuelle qui est détachée, qui est désintéressée. C'est Et gentil. qui fait que ça fait plaisir de trouver de l'autre côté des gens Oui. qui comprennent, qui sont justes, qui sont équitables et qui ont le sens de la justice et le sens de l'équité et le sens de l'histoire. L'histoire, on n'invente pas, on décrète pas l'histoire, notre histoire. Il y a l'histoire qui existe, c'est factuel. Et on ne peut pas du jour au lendemain dire ben, on a toujours raison, on est les plus forts, etc. C'est stupide, c'est contre-productif, c'est un nationalisme de bas étage, c'est quelque chose d'ancien, quelque chose qu'on ne reconnaît pas. Il faut qu'on soit ouvert. Voilà, je trouve que normalement, les gens, il y a des intellectuels de tous les côtés, on ne doit pas. Et dès qu'on touche à un truc, ah, il est anti-national, c'est un traître, c'est un vendu. Ouais, le vendu, qu'est-ce que c'est que le vendu? Au moins, c'est des vendus. Déjà dans l'histoire, quand on voit tout ce qu'ils ont, des trucs factuels, moi, je ne vais pas te donner de nom, mais c'est des vendus. Ce sont des gens qui ont vendu leur pays, qui ont vendu leur âme, qui ont, par principe ont laissé le peuple de côté. Et quand on voit la réalité, on a beau dire, ouais, que c'est un stupide. Vous êtes des stupides. Soyez factuels. Regardez les faits tels qu'ils sont. Il y a des défauts partout. C'est ce que je disais justement. Voilà, dès qu'on prend parti, qu'on défend l'autre côté, ah, c'est des vendus, c'est des traîtres. Ils sont vendus, ils sont payés, ils sont soudoyés. Je me soudoie, moi. Les gens sont. L'Allemagne a fait la guerre à la France. Et ils ont 7 millions de morts. Et maintenant, il y a la coopération, il y a une ouverture d'esprit. Il y a le win-win. Il y a le win-win. كل واحد يربح. لا nationalistes trois ils ont étriqué. احنا قاره احنا قاره شنو قاره c'est quoi قاره احنا l'histoire احنا en train de se gonfler de choses stupides. ما فهمتش انا. Il faut être ouvert. Parlez-moi de Tanger. Comment ça se fait Tanger s'est développé Kémarak? Voilà, comme ça on va parler positif. Ville qui au début était une ville internationale, Oui. et qu'elle a profité de la proximité d'abord de l'Espagne, qui a eu des gens aussi qui, parce que déjà dans l'autre côté on dit ah c'est la drogue, ah là là, ما كاينش لا دروغ هنايا. ما راناش في الريف. c'est l'argent noir, c'est l'argent de blanchiment, c'est beaucoup de. Il y a eu des gens, on a vu aussi qu'au niveau de la ville, j'étais en 57, 58, le Walid Allah yarhamou, il était ici, travaillait ici, c'était une ville qui était internationale. Hein? السلام عليكم أهزوا الفلاوان واش راكم كي راكم دايرين بور سيت جورني اكسبسيونيل دونك يناير جور فيريي في الجزائر تمازيغت اللغة الرسمية ما شاء الله دوكا بلاد راهي تسقم بلاد راهي تسقم الو وين راني ساعة كنت في طنجة ودوكا راني في تطوان باسكو غدوه كاين واحد الندوه ان شاء الله الخمسة كتبها ربي فوالا شوف بعينيكم طنجة ما شاء الله فريمون سي اون تري جولي فيل على بالكم باللي اسبانيولين قعدوا بزاف اللي هنا مي فريمون كي نقول لكم بلاد مدينه جميله يا غير ناديه تري جولي فوالا رو بيتون كورونا في اوروبا هنايا على بالكم فوالا الناس تمشي ما كان لا طومابيل لا والو الحمد لله فريمون تري بيان لا بوليس بارتو سي نورمال لا سيكوريتي بارتو فريمون ça fait plaisir donc merci beaucoup سي سمير pour تطوان تيت انفير فير وي تيت على بالكم دونك من مدينه تطوان دونك في الشمال في المغرب وراني هنايا على رساله واحده بغيت نفوتها الشعب الجزائري دونك كما بديت نقول لكم هنايا على بالكم باللي هنايا في مدينه تطوان الافلان تعرفوا الافلان جبهه التحرير الوطني هو اللي قتل المهندس الثوره الجزائريه سي عبان رمضان 27 ديسمبر 1957. Donc le 27 décembre 1957, le FLN a tué l'architecte de la révolution algérienne سي عبان رمضان. وفي هذاك الوقت الافلان واش كتب le 24 mai 1958 في الجريده المجاهد كتب باللي فرنسا هي اللي قتلت سي عبان رمضان وهي ماشي صح. يعني من 57 هذا الافلان اللي قتل ولادو
راه يكذب الشعب الجزائري للشعب الجزائري، وقال لهم في هذاك الوقت بلي فرنسا هي اللي قتلت عبان رمضان. بصح ماشي صح، افلا هو اللي قتل سي عبان رمضان، وهو اللي نظم على بالكم الثوره الجزائريه في مؤتمر الصمام. وشوفوا العقلية الافلان من 57 ويقتل في ولده، العشرية السوداء 200,000 موتى افلان يقتل فيه. باسكو من 57 هذا الافلان اللي فسد البلاد، اللي قتل ولادو، اللي قتل اللي بنى الثورة الجزائرية، حتى اليوم هو راه يحكم